السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في إطار مواكبة تلاميذ السنة الثانية بكالوريا شعبة علوم الاقتصاد والتدبير وإعدادهم الجيد للامتحانات الوطنية، إيكوفاين كتقدم لكم درس في مادة الاقتصاد العام بعنوان لا بوليتيك بودجيتير. هذا الدرس اللي كيتعتبر من أهم دروس السنة الثانية بكالوريا واللي كيتحط ديما في مواضيع الامتحان الوطني. هذا الدرس اللي غادي نقسموه لمجموعة من الأجزاء. بالنسبة للجزء الأول غادي نشوفوا أولا l'évolution de la conception du budget، ثانيا les types de loi de finances، ثالثا la composition de la loi de finances initiale، ورابعا les recettes et dépenses du budget général de l'État. بالنسبة للنقطة الأولى غادي نشوفوا l'évolution de la conception du budget، يعني غادي نشوفوا كيفاش طور المفهوم ديال البودجي أي الميزانية. عندنا جوج ديال المدارس. أولا عندنا المدرسة الليبرالية. هذه المدرسة كتدعم لنا المبادرة الخاصة والمنافسة الحرة أو ما يسمى باقتصاد السوق، وهي تتوافق مع الرأسمالية أي الكابيتاليزم، على عكس الاشتراكية اللي كتدافع عن الملكية الجماعية. بالنسبة لهذا التوجه الاقتصادي، le budget est un document comptable et administratif retraçant les ressources et les dépenses de l'État. C'est un acte qui prévoit et autorise l'exécution de ces ressources et dépenses pour une année. Il doit être équilibré. بالنسبة لهذه المدرسة كيعتبروا الميزانية عبارة عن وثيقة سنوية محاسباتية وإدارية كتكون من الموارد أي لي غوسورس والنفقات أي لي ديبونس ديال الدولة، وبالتالي فهي عبارة عن توقع قبلي مدروس لميزانية الدولة للسنة المالية المقبلة باعتبارها ميزانية تقديرية لا فعلية. وبالنسبة لهذه المدرسة يجب أن تكون الميزانية متوازنة، يعني أن عجز الميزانية غير مسموح به. ومنين كنقولوا عجز الميزانية كنقصدوا واحد الوضعية اللي كيتجاوزوا النفقات ديال الدولة المداخل ديالها. بالنسبة لو كورون كينيزيان، هاد المدرسة كيرجعوا الأفكار ديالها لواحد الاقتصادي بريطاني شهير اللي سميتو جون ماينارد كينز. بالنسبة ليه السوق أي المارشي ما كيديش بالضرورة لواحد الحل الأمثل وما كيعطيناش التوازن اللي كنقلبوا عليه. علاش؟ لأن الأنظمة الاقتصادية ماشي هي أنظمة بسيطة وإنما هي معقدة التركيب، لذا وجب على الدولة التدخل لإنعاش الاقتصاد. بالنسبة لمفهوم الميزانية حسب كينز، le budget cède sa place à la notion de la loi de finances et est considéré comme un levier d'intervention de l'État dans l'économie et le déficit est autorisé pour soutenir la croissance économique. بالنسبة لي مفهوم الميزانية أو كلمة الميزانية خاصنا نتخلاو عليها لفائدة واحد المفهوم جديد وهو قانون المالية. هذا القانون اللي كتستعملو الدولة كوسيلة ورافعة باش تدخل في الاقتصاد، والعجز ديال الميزانية في هذه الحالة ضروري لأنه غادي يدعم لنا النمو الاقتصادي. بالنسبة للنقطة الثانية غادي نشوفوا لي تيب دو لوا دو فينانس أي الأنواع ديال القانون المالية واللي العدد ديالهم 4. أولا لا لوا دو فينانس إنيسيال أو قانون المالية للسنة أو قانون المالية الأولي. Elle prévoit et autorise pour chaque année civile l'ensemble des ressources et des charges de l'État، وهو قانون يتوقع جميع التكاليف والموارد الخاصة بالدولة للسنة المالية المقبلة ويسمح بتنفيذها بمجرد دخول سنة تطبيقه. بحال مثلا إلا بغينا نجهزو قانون المالي لسنة 2021، الدولة كدير واحد المجموعة من الإجراءات وكتوقع الموارد ديالو
والتكاليف ديالو في 2020. وبمجرد دخول سنة 2021 كنبداو فعليا نجمعوا في الموارد وكنبداو في عملية صرف النفقات. ثانيا لا لوا دو فينونس ريكتيفيكاتيف، أي قانون المالية المعدل. Elle s'élabore au cours de l'année budgétaire pour corriger les prévisions des ressources et charges de la loi de finances initiale. والغرض منه هو تصحيح توقعات النفقات والموارد المنصوص عليها في قانون المالية الأولي بحال هاد سنة 2020. وفي إطار مواجهة مثلا جائحة كورونا، الدولة دارت واحد المجموعة من الإجراءات، منها إلغاء ترقيات في الوظيفة العمومية. ثالثا لا لوا دو فينونس دو ريغلومون أو قانون التصفية. Elle constate le montant définitif des recettes et des dépenses de l'année budgétaire. وهو قانون كيحدد لنا القيمة النهائية لمختلف الموارد والنفقات بعد انتهاء السنة المالية. رابعا وأخيرا لا لوا دو فينونس أورغانيك وهو قانون المالية التنظيمي. Elle définit la loi de finances et certains principes budgétaires, par exemple l'année budgétaire, les types de loi de finances, etc., les ressources, les charges de l'État, la structure et les procédures d'élaboration de la loi de finances. هذا القانون هو اللي كيعرف لنا مثلا قانون المالية وبعض المبادئ ديال الميزانية، بحال مثلا السنة المالية، الأنواع ديال القوانين المالية، المكونات ديال قانون المالية، بالإضافة إلى تحديد مختلف الموارد والتكاليف وكيفية إعداد قانون المالية إلى غير ذلك. بالنسبة للنقطة الثالثة غادي نشوفوا لا كومبوزيسيون دو لا لوا دو فينونس إنيسيال. هنا غادي نتعرفوا على الهيكلة أو المكونات ديال قانون المالية. قانون المالية كيتكون من ثلاثة العناصر. أولا البيدجي جينيرال دو ليتا أو الميزانية العامة للدولة، appelé budget des ministères. Il prévoit et autorise l'ensemble des ressources et des charges de l'État pour une année civile. كنسميوها أيضا ميزانية الوزارات، وتقوم بتوقع وتنفيذ موارد ونفقات الدولة خلال سنة مالية. ثانيا les services d'État gérés de manière autonome، les SIGMA، أو ميزانية مرافق الدولة مسيرة بصورة مستقلة. Ce sont des services n'ayant pas de personnalité morale, dont certaines dépenses non imputées sur les crédits du budget général de l'État sont couvertes par des ressources propres. En cas de déficit d'exploitation d'un service, on prévoit une subvention d'équilibre du budget général. L'activité de ces services doit tendre essentiellement à produire des biens ou à rendre des services donnant lieu à une rémunération. Exemple, les centres hospitaliers Royal Golf de Dar Salam. هي عبارة عن مصالح تابعة للدولة لا تتمتع بالشخصية المعنوية، واللي كتغطي النفقات الذاتية ديالها بموارد ذاتية خاصة غير مقتطعة من الميزانية العامة. أي عندها مصاريف خاصة كتغطيها بالمداخل ديال الأنشطة ديالها. وكيهدف النشاط ديال هذه المصالح إلى إنتاج سلع وتقديم خدمات مقابل دفع أجر. مثلا إلا خدينا ليكزومبل ديال المراكز الاستشفائية كنلقاوها تابعة لوزارة الصحة، يعني الموظفين اللي خدامين فيها كلهم تابعين لوزارة الصحة من أطباء وممرضين وإداريين. هاد المستشفيات عندهم مصاريف خاصة مثلا بحال الأمن، لا سيكوريتي، النظافة، مثلا كتخصهم اون فام دو ميناج، مثلا البستانة، الجارديناج، مثلا إلا خسر لهم مثلا شي جهاز بحال السكانير خصو مثلا الإصلاح. يعني هاد المصاريف خاصها تغطى بمداخل خاصة، وهاد المداخل كتجي من المساهمات ديال الأشخاص أي المرضى اللي استفدوا من الخدمات الاستشفائية ديال هاد المركز الاستشفائي. وأخيرا غادي ندوزو les comptes spéciaux du trésor أي
الحسابات الخصوصية للخزينة. Ce sont des comptes qui affectent certaines ressources à des dépenses spécifiques. Il peut y avoir un lien de causalité entre la ressource et l'emploi. Exemple, une partie des recettes de la taxe intérieure de consommation sur les produits pétroliers est allouée au fonds routier et au fonds de développement agricole parce que les bénéficiaires de ces fonds sont les plus gros contributeurs à la taxe. يعني الحسابات الخصوصية للخزينة هي عمليات ما يمكنش ندرجوها بشي طريقة في الميزانية العامة، إما عندها طابع خاص أو علاقة سببية متبادلة بين واحد المدخول وبين واحد النفقة. المثال اللي عطيت هنا هو أن الدولة كتخصص واحد الجزء من الموارد ديال الضريبة الداخلية للاستهلاك اللي سميناها لا تاكس انتيريور على كونسوماسيون، هي واحد الضريبة غير مباشرة كتخلص مثلا على المواد بحال البترول. إذا واحد الجزء من الموارد ديال هذه الضريبة كتخصص لصندوق طرقي وصندوق التنمية القروية. علاش بالضبط هاد جوج ديال الصناديق؟ لأن المستفيدين من هاد الأموال، يعني المستفيدين من هاد الأموال اللي كاينين في الصندوق الطرقي وصندوق التنمية القروية هما اللي كيساهموا وكيخلصوا هذيك الضريبة. النقطة الرابعة غادي نشوفوا لي غوسيت دو بودجي جينيرال دو ليتا، أي موارد ديال الميزانية العامة. عندنا جوج ديال الأنواع، عندنا لي غوسيت اوردينير أي الموارد الاعتيادية، وعندنا لي غوسيت اكسبسيونيل أي الموارد الاستثنائية. بالنسبة للموارد الاعتيادية كتكون من لي غوسيت فيسكال أي الموارد الجبائية، ولي غوسيت نون فيسكال أي الموارد الغير الجبائية. بالنسبة لي غوسيت فيسكال كتكون من 4 ديال الأنواع. عندنا لي زامبو ديريكت يعني لياغ ولياس، يعني هنا عندنا الضرائب المباشرة، وهنا كنقصدو بهم الضريبة على الدخل والضريبة على الشركات. عندنا لي زامبو انديريكت يعني عندنا لا تي في ا لا تاكس سور لا فالور اجوتي، وعندنا لا تيك لا تاكس انتيريور دو لا كونسوماسيون. يعني هنا بالنسبة للضرائب الغير المباشرة كنهضروا على الضريبة على القيمة المضافة، وكنهضروا على الضريبة الداخلية للاستهلاك وهي ضريبة غير مباشرة كتخلص على مجموعة من المواد بحال التبغ بحال الكحول والمواد البترولية. عندنا لي droits دو دوان اللي هما الضرائب على الواردات أو الرسوم الجمركية، وعندنا لي droits دو تامبر اي دونغوجيسترومون يعني عندنا التمبر والتسجيل. التمبر مثلا ديال جواز السفر، ديال بطاقة التعريف الوطنية، ديال رخصة الصيد، والتسجيل بحال التسجيل ديال عقود التأمين. بالنسبة لي غوسيت نون فيسكال كاين عندنا لي برودوي دو مونوبول d'exploitation et de participation financière de l'État, produits de cession de participation de l'État, revenus du domaine de l'État, dons et legs et recettes diverses. بالنسبة للموارد الغير جبائية عندنا موارد الاحتكارات يعني المونوبول، بحال الموارد ديال المكتب الشريف للفوسفات، بنك المغرب، الوكالة الوطنية للمحافظة العقارية. كنلقاو أيضا موارد الاستغلالات اللي هما لي زيكسبلواتاسيون، بحال الموارد ديال المكتب الوطني للمطارات والمكتب الوطني للصيد. كاينين عندنا موارد المساهمات المالية للدولة اللي هما لي بارتيسيباسيون فينونسيير دو ليتا، بحال الأرباح اللي كتجنيها الدولة من المساهمة ديالها في رأس مال مثلا ديال اتصالات المغرب. عندنا أيضا مداخل ديال أملاك الدولة اللي هما لي دومين دو ليتا، بحال مداخل كراء أراضي الدولة. وعندنا موارد الخوصصة أي المداخل اللي كتحصلها الدولة من بيع الممتلكات ديالها للخواص. وعندنا الهبات والمساعدات بحال الهبات ديال دول مجلس التعاون الخليجي. وعندنا أيضا مداخل الغرامات. أما بالنسبة للموارد الاستثنائية لي غوسيت اكسبسيونيل هنا كنهضروا على لي غوسيت دومبران انترن اي اكسترن، يعني أن هاد الموارد الاستثنائية هي كتكون من الحصيلة ديال الاقتراضات الداخلية والخارجية. النقطة الخامسة غنهضروا على لي ديبونس دو بودجي جينيرال دو ليتا. في هاد النقطة غادي نطرقوا لنفقات الميزانية العامة
وكتكون من لي ديبونس اوردينير المصاريف الاعتيادية، وعندنا لي ديبونس اكسبسيونيل أو المصاريف الاستثنائية. بالنسبة لي ديبونس اوردينير كتكون من لي ديبونس دو فونكسيونمون البيرسونيل الماتيريال، يعني هاد النفقات اللي كنسميوهم نفقات التسيير فيها كنلقاو النفقات ديال الموظفين من أجور وتعويضات. كنلقاو أيضا نفقات اللوازم المكتبية، النفقات ديال البنزين، النفقات ديال التأمين ديال سيارة الدولة، النفقات ديال السفر إلى الخارج، ديال الهاتف، ديال الكهرباء، ديال التكوينات المستمرة. وكنقدو نلقاو فيهم ما يسمى بمصاريف متعلقة بصندوق المقاصة اللي هي لا كيس دو كومبونساسيون. هاد صندوق المقاصة هو واحد الصندوق دارتو الدولة باش تحافظ على الأسعار ديال المواد منخفضة، وكتمكن الفئة المعوزة أو الفقيرة من الحفاظ على القدرة الشرائية ديالها، وهذا الشيء كيضمن للدولة ما يسمى بالاستقرار الاجتماعي. عندنا أيضا les dépenses en intérêts et commissions de la dette publique، وهنا كنهضروا على النفقات ديال الفوائد والعمولات المتعلقة بالدين المتوسط والطويل الأجل. بالنسبة لي dépenses exceptionnelles كنلقاو les dépenses relatives aux amortissements de la dette à moyen et à long terme، يعني هنا كنلقاو المصاريف المتعلقة باستهلاك اللي هو لامورتيسمون ديال الدين المتوسط والطويل الأجل، أي المبلغ اللي خاص على الدولة تخلصو سنويا باش تسدد الديون ديالها المتوسطة والطويلة الأجل لفائدة المؤسسات البنكية، بالإضافة لي ديبونس دانفستيسمون أي نفقات الاستثمار. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وتدعمونا بلي لايك ديالكم، ولا عندكم شي تساؤل خليوه لينا في لي كومونتير.